الله فيديو مالها حلو. وين بيبي تصيح؟ لا تصيحي لا تصيحي. ويا في نقاط حمراء يماها. شو في لها نقاط حمراء يماها؟ مسكينة. خلينا نحس حرارتها. ها درجة حرارتها مرتفعة. بسم الله. خليني اجيب مقياس الحرارة. وين مقياس درجة الحرارة؟ يلا. لقيتها. حبيبتي حبيبتي لا تصيحي. درجة حرارتها 40. يما يا ربي. لا تصيحي لا تصيحي، بدي قاعد الدكتور الحين. يلا امشي امشي. وين التليفون؟ لقيته. الو الو، السلام عليكم دكتورة. وعليكم السلام. تعالي تعالي، بيبي مريضة، تعالي بسرعة. okay يلا bye. انت مريضة، خليني اروح اعالجها. يد. السلام عليكم. عليكم السلام. بنتش مريضة؟ فجأة طلعت لها نقاط حمراء. اعطيني بيبي. يلا تعال الحين بعالجك. okay تعالي يلا يلا. الحين شيء هذا. بس هدي هدي لا تخافين. يلا بخير قلبها ما في لا شيء. شو لسانك؟ ما في لا شيء. أشوف وياها. كذا بخير. خلينا نشوف الأذن الثانية. في وساخة، في وساخ. يلا الحين بقيس درجة حرارتها. افتحي يدش. درجة حرارتها مرتفعة. لا تخافي، صبري صبري، سكري عيونش. بس هدي، خلاص خلصنا أبرة. شوفي خلاص ما هو معها شيء. يلا لا تصيحي بنتي، لا تصيحي. الأبرة تعور؟ جلسي. الله يشفيها. ويش كنا نقول حمراء؟ شو؟ ما في ما في. روح شوفي في المرايا. لا! اغمى عليها. قومي قومي قومي، لا تخافي لا تخافي، بعالجك. قومي قومي. يلا قلب السليم ما في له شيء. يلا حنسوي ايش مال الاذن. اذنش فيه له وساخ. حنسوي قياس الحرارة. درجة حرارتها مرتفعة. يا ربي شو اسوي؟ لازم يا باش ابرة. تعالي افتحي يدش. okay ما في ما في ابرة، ما في ما في، لا لا ما في. بس ضربة خفيفة شوي شوي. يلا. لا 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 لا. أي أي أي. يا عمر إبرة. آي. الحين لازم تشربي دواء. اوكي. يلا شيلي. تعمر. الحمد لله اني شفيت. شكرا دكتورة. الحين بكمل علاج البيبي. الحين بطلع الحبوب الحمراء. راح. اوكي. ما شاء الله شعرها حلو. الحمد لله خلصنا. حبيبتي شفيتي الحين الحمد لله ما تصيح. تك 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 تك. لسه تضحك. هالحبوب طلعنا منها، هالحبوب طلعت منها. شوفي هذا دواها تشربه مدة أسبوع، إن شاء الله تشفي. شكرا. يلا شلي. شكرا. الحين خلصت، مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. مشكورة دكتورة.